انا كيما تعرفوني ياسر مانيش بخليه. I just ندخلوا في صلب الموضوع. كيف باش نقولها؟ my voice، I'm sorry، مش عارفه علاش قاعدة نعمل فيه فيديو. انا YouTuber، so هذاك اش نعمل، right؟ فقلت علاش ما نعملش فيديو because it's weird. انا شاكه في روحي اللي انا YouTuber اصلا، ما عنديش فكرة نتاع فيديو. اخاطرني عليه ما نعملش برشا فيديوهات في فيديو، if you get my. و surtout اللي توا ال 11 تاع الصباح والعائلة الكل راقده، so ذا احسن وقت باش تعمل فيديو، right؟ وفي الصالون like what's go. جبت ال PC معايا. first، introduce yourself، قدم روحك، who are you؟ انا طفله، as you can see، عمري 18 سنة واسمي آية. أول حاجة العباد لازم يعرفوها عليا اللي أنا مانيش حقارة. This is the video where you answer the déjà جو make a response video. جواني كل فيديو نجاوب على les commentaires تاع الفيديو اللي قبلها. So باش نجاوب على comment تاع الفيديو اللي فات، يا اخي كنت تبكي؟ كما انا ما كنتش نبكي، ذي وجهي، so basically وجهي ديما هكا. انا قريت وحدي وبديت من اول عام، قريت قدام التلفزة مع الحس مع العائلة ونجحت mention الحمد لله. Fuck this shit, I'm out. باي. تحب تجي في بلاصة 3 juillet mon anniversaire، happy birthday. an opinion video، نعطي راي على ال gaming في تونس، surtout البنات. عليه الاولاد يقول ديما البنات noobs. That's not it، مانيش noobs، ومش البنات الكل اللي يلعب. garçon manqué، boys just wait. لقيت فكرة متاع challenge، guys. الحكاية اللي باش نعملها توا خايبة على الاخر. déjà تراو في الكيس، so you know، كوكا دبوزة ماء. okay، you know what's gonna happen. كنت صغيرة، my grandma كانت تحط لي كوكا مع الماء، اللي هي حكاية خايبة برشا خايبة، it's not، ما تتاكلش، ما تتشرب. so باش نعاودها، childhood memories، الله غالب. بس مرة أخرى، so I'm gonna do it قدامكم هكا. This is so bad. مع كوك، oh look at this. اخي كان انا عندي مشكلة مع تسكير الكوكا، plutôt تسكير دبابز الكل، خاطر I can't. okay برا، your heart is with me guys. déjà فما عباد عملوا الملح مع مي، ملح مع oh نيجي دقيقة بركة، I'm coming. look، باش نعملها، قولوا دلمار قالتها، I'm gonna do this. هذا الملح. oh this is so bad guys. déjà قلت لكم فما عباد عملوا حليب. one second، هي عمرها ما صار this. ايا pourquoi tu fais ça؟ شو ما خيبها، ربي باش يعاقبني برشا. ماء مع كوكا اللي هي حاجة خايبة برشا، déjà زدناهم شوية ملح، un peu de lait، هكا ولات كي القهوه. guys، لو كان ما تبارتاجيوش الفيديو نتغشش نتغشش. واد تحبوا تعملوا challenge هذا معايا، just do it. 2 hours later. No. ليه؟ I'm ليه؟ ليه؟ Guys، والله والله لاني نتشقنص، حاجة خايبة برشا اللي صار توا، تنجموا تعذبوا بها عبد. انساو اللي صار توا، انساو. نتعداو review some. guys، I'm so happy، لقيت حاجة نعمل عليها review. الحاجة هذيا you're not gonna expect it، خاطرها really قديمة، مش قديمة برشا. هذه تعمل review على روحها. déjà معناتها ما حاجتيش باش نعمل review because look at this، Nintendo DS my، كيفاش نقول لكم، like this is my life. déjà شوش عملت لها كي كنت صغيره؟ what the fuck، حطيت عليها stickers. شكون ما لعبش Nintendo DS؟ like حتى العباد اللي مش gamers راهو باز مرة في حياتهم لعبتوا Nintendo DS. guys، الفيديو هذه وفات. I'm really happy اللي عملت فيديو. الله غالب، حتى انا I miss you، اما الله غالب، مش باش نعمل. at some point لازم الفيديو توفى باش نجم انا نمشي نمنتجها. so squad، bye.